مرحبا، كيفكن؟ اهلا وسهلا فيكن بقناتي بفيديو جديد. فيديو اليوم عم صوركن فلوج من قلب الحرب. نحن حاليا نازحين لنا تقريبا 48 يوم. بهيدي الفترة كلها ما كنت عم صور فيديوهات لانه ما كان لي خلق اني صور، خاصة بهيدا الوضع. قلت بس نرجع بصير ارجع صور فيديوهات، بس كمان نحن طورنا وزهقت وانا كتير بحب اني صور، فقلت لا لازم اليوم اني اعمل فلوج. هلا جيت على المطبخ لحتى كفيلكم. الساعة حاليا حوالي 12 ونص الظهر، يعني فتنا بوقت الظهر. تروقت بس ما صورت، فقت تروقت وعم بشرب هلا النسكافيه اللي عندي، بعد في بقى شوي مش مبين. المهم هلا بدي اخلص النسكافيه وبدي اشوف شو بدي اتغدى. حاليا ماما عم تعمل فاصوليا او فاصوليه حسب كل واحد شو بيسميها، بس مش جاي عبالي كتير اكل. هلا يمكن اكل ويمكن لا، ما بعرف. شوفوا لاخر الفيديو شو رح اعمل. احكي لكم هيك شوي ابديتس اذا انتم مش لبنانيه عنا بلبنان شو عم بيصير. حاليا في عنا هدنه وفي كتير عالم عم يطلعوا على ضيعان، بس نحن بعدنا للاسف ولا مره طلعنا، وانا كتير حابه نطلع، يعني كتير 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 مشتاقه. بس ما بعرف، حاسه انه هيدي ان شاء الله الازمه ما بتطول ورح نرجع قريبا، وايه ان شاء الله ما تطول. رجعت صبيت فاصوليا لانه ما عرفت شو بدي اطبخ وما إلي اصلا خلق اني اطبخ، فقلت يلا باكل من الاكل الموجود. وكمان هيك شوي عملت ماما بطاطا حره، هلا باكل كم لقمه معه. هلا بعد الغدا بدي فرش اسناني. الفتره ماشيه بنظام عم بشرب اعشاب. هلا الاعشاب فرجيكم بالليل قبل ما انام بعمل الخلطه، بس حاليا رح اعمل شاي اخضر. هلا الشاي الاخضر جبته هيك بحسه كاعشاب غير الظروفي افيد. هلا اثنيناتهم مفيدين بس ما بعرف حسيت انه هيك افيد. ومن فترة كمان مواظبة اني اكل بذور اليقطين، له فوائد كتير لهيدا البذور، كل يوم عم باكل منه كمشة. اقروا عنه، بنصحكم انكم تجيبوه ورح احط لكم شوي من فوائده. فانا باخد كمشة قد على الايد الصغيرة، فكل يوم باخد هالقد كمشة. كمان كترته مش كتير مفيدة لانه فيها كتير كالوريز بنصح. هلا عندي غلط المي ورح احط بس كمشة صغيرة من الشاي. رح احط بس هالقد كمشة. هلا بترك شوي يتحلل الشاي مع المي لحتى اقدر صبه. قلت لكم كثير عم باكل اشياء صحيه، من ضمنهم كمان عم باكل لوز ناي. كمان اللوز الناي كثير مفيد، باكل كمان كمشة يوميا. اذا بدكم رح احط لكم كمان فوائد شوي للوز. وهيك بيكون خلص مع الشاي الصحي، واكيد بشربه بلا سكر. اكثر وقت بكرهه هو العصر، لانه الواحد بيقعد زهقان ما بيعرف حاله شو بده يعمل. فطلعت هلا من شوي، تقريبا قاعده نص ساعه لحالي هون على السطح، فبرجيكم على المنظر كلها هيك جبال، كلها حوالينا جبال. فايه هلا قاعده عم فكر شو بدي اتعشى بهذا الوقت، فقررت شو بدي اتعشى وهلا فرجيكم. كمان نسيت لكم صرت ألف مشترك بالحرب. يعني أنا كنت حابة من زمان كتير إني أوصل لألف مشترك، بس ما كنت عارفة إني رح أوصلها بهيك أوضاع. المهم أول شي بدي أقول شكرا لكل حدا عامل لي سبسكرايب، لكل حدا دعمني بلايكس بأي شي بمشاهدة، وإن شاء الله الأيام الجاي بتكبر أكتر، بصير عندي أرقام أكبر. و من بعد تقريبا 5 سنين صار عندي ألف، بس لأنه ما بنزل بشكل يومي، يعني بقطع أوقات فترات كتير طويلة لحتى أنزل. بس أرجع على البيت عم خطط أعملكم سلسلة فيديوهات كتير حلوة، بس لحتى نرجع. كنت بدي أقول شكرا لكم عملتوا سبسكرايب، وإذا أنتوا جداد ما تنسوا تعملوا لي سبسكرايب. هلا كل يوم أنا وعائلتي آخر العصرية بنحب نمشي على طريق حد بيتنا سهلة، فمنغير وقت ومنغير نفسية كمان، ومنحسن النفسية. هيك بضل مكمل وحوالينا كله جبل وشجر. هلا الدنيا عم تنقط علينا وبنفس الوقت في شمس، فهينا رجعنا راجعين. وانا وراجعه شو لقيت؟ هي اسمها قرق ريني، بس اهل الضيعه بيعرفوها. نحن وصلنا على البيت وهلا طالعه على الدكانه لحتى اجيب العشاء. هلا اجا وقت العشاء ورح اكل ورق عنب او ورق عريش. هي العلبه بيكون فيها 14 وحده، يعني بتشبع. فهلا عم قيمه من العلبه لحتى سخنه، وهيدا هو عشاي. كمان طعمتها كتير طيبه، ما بتفرق عن اللي بيعملوها بالبيوت.